Cette fondation elle a été créée en 2015 à l'initiative de M. Aziz Akhnouch, qui est ministre du ministère de l'Agriculture, la pêche maritime, développement rural et forêt, dans l'objectif de contribuer à l'amélioration des conditions de vie du personnel du ministère du département de l'Agriculture. Depuis sa création, cette fondation, grâce à l'appui et au soutien de monsieur le ministre et des différentes, je dirais, composantes du département de l'agriculture, à leur tête, monsieur le secrétaire général et tous les directeurs et responsables et cadres de ce département. La fondation elle a été créée dans l'objectif de contribuer à l'amélioration des conditions de vie de ses adhérents. Et pour cela, pour atteindre cet objectif-là, qui est la mission de notre fondation, depuis sa création, donc il a multiplié et développé les prestations pour répondre aux attentes et aux besoins de ses adhérents dans divers domaines, dans le domaine capital santé, dans le domaine aide financière, dans le domaine de loisirs, dans le domaine de partenariat avec les banques, avec les promoteurs immobiliers, avec les laboratoires, les cabinets de radiologie, c'est-à-dire dans divers domaines, l'ONCF, le Supratour pour le transport. La fondation, donc, il accorde beaucoup d'importance aux enfants des adhérents, en plus des colonies de vacances qu'on organise et les excursions, donc pour accompagner les enfants des adhérents qui sont des adolescents, qui sont grands, qui ne bénéficient plus de diverses, je dirais, activités. Donc la fondation a mis en place le coaching des adhérents qui sont en deuxième année bac, qui est pour les préparer à bien passer leur baccalauréat. L'objectif, c'est de leur donner des outils pour gérer leur stress, pour s'organiser pour la préparation de leur baccalauréat, et aussi d'avoir la possibilité de se développer et de penser à leur avenir. Alors on fait appel, c'est notre 5e édition, c'est la 5e année qu'on organise cette formation. On a jusqu'à cette 5e édition, donc presque 300 élèves en ont bénéficié à travers tout le Maroc, et on fait appel à des coachs professionnels qui sont de renommée nationale et internationale pour pouvoir accompagner nos enfants pour ce coaching-là. هذه 5 سنوات دابا وحنا كنواكبوا الشباب اللي مقبلين، الشباب ديال لا فوساغري اللي تابعه لوزارة الفلاحة، اللي مقبلين على البكالوريا في إعداد وتحضيرهم من الناحية الذاتية أنهم يواجهوا هذه المرحلة مهمة في المشوار ديالو. الوغ اللي كنديرو حنا كنواكبوا الشباب اللي مقبلين على البكالوريا، ولكن كنواكبوهم كأشخاص ماشي كتلاميذ، لأنهم عندهم كاين المهارات الدراسية وكاين المهارات الشخصية اللي كتنقص بزاف في المنظومة التربوية ديالنا، وحنا كنحاولوا نساعدوا هاد الأطفال أنهم يكونوا واحد المشروع شخصي مهني اللي فيه البكالوريا، ولكن كذلك فيه الحياة الشخصية المهنية إلى آخره. وهنا هذه المسألة مهمة باش نجعلوا أن الإنسان يكتسب الذاتية ديالو، يكتسب الشخصية ديالو اللي غتجعلوا أنه يعرف يكون المشوار ديالو، ويعرف يسطر الأهداف ديالو، ويعرف يمشي فيهم وينجح فيهم. هذه كانت اول مره غادي نشارك في هذا الكوتشينغ ديال اللي نظمته لا فوساغري، اللي كنشكروها من هذا المنبر. فريمون هذا الكوتشينغ كنا محتاجينه حنايا تلاميذ ديال السنه الاخرى ديال سنه البكالوريا، حيتاش فريمون كنا محتاجين ديستريسا وكل شيء، حيت كل شيء تجمع علينا لي زيتود
لا سونتي مونتال وكل شيء. كنا محتاجين اننا نعرفوا راسنا، اننا ننظموا الافكار ديالنا، وفريمون هذا الكوتشينغ هذا ساعدنا اننا اورغانيزيو الافكار ديالنا، اننا نعرفوا كيفاش نبريباريو مونتالمون، حيت اهم حاجه هي البريباراسيون مونتال، عاد من بعد نبريباريو زعما لي زيتود وكل شيء. عاونونا بزاف، وكنشكر من هذا المنبر لي كوتش حيت سون مانيفيك لواحد الدرجه بزاف. عطاونا دي ميثود، عطاونا بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا نستافدوا منهم، لا دابا لا من بعد. يعني عطاونا داكشي اللي غادي نستافدوا منهم في الحياه، وخصوصا دابا. وفريمون حسيت براسي انني باغا نكمل في كل كاع داكشي اللي وراونا، كاع لي ميثود اللي وراونا نكملهم عندي انا. اول حاجه بعدا كنبغي نشكر لا فونداسيون فوساغري على المبادره اللي داروا معنا، جميع الاساتذه اللي رافقونا في هذه لا فورماسيون ديال التنميه الذاتيه، لان حنا الصراحه زعما هادشي كاملنا بزاف ومحتاجين ليه كطلبه ديال سنه ثانيه بكالوريا، وسيرتو في هذه السنه الاستثنائيه نظرا للحاله الوبائيه الحاليه. وبالنسبه للامتحان الوطني التلميذ خاصو يكون واجد اول حاجه نفسيا قبل ما يكون يعني حافظ وموجد، خاصو يكون المورال ديالو طالع يعني مرتاح. وكانت زعما تجربه زوينه، استفدنا بزاف د الحوايج ورانا بزاف ديال الطرق وزعما دي ميثود باش نتجاوزوا دوك الصعوبات اللي كنا كنواجهوها. وتلاقينا مع تلاميذ جداد جايين زعما كل واحد منين جاي، يعني كانت تجربه زوينه واستفدنا منها بزاف. الوليد ديالي اذا كيستافد من هذه الدوره التكوينيه، من اللي كتاثرها ولا اللي دايرها مؤسسه النهوض بالاعمال الاجتماعيه لوزاره الفلاحه. وهذه الدوره التكوينيه ولا هذا التدريب هذا هو خصوصا المواكبه والديفلوبمون بيرسونيل ديال الاطفال ديالنا اللي مقبلين على اجتياز امتحان البكالوريا. اجتياز امتحان البكالوريا اللي هذه السنه هذه كيتميز بهذه الظروف ديال الجائحه وبهذه المشاكل اللي كاينين. اذا هذه الدوره هذه التكوينيه غادي تساعدهم انهم اول حاجه انهم يجيريو ويدبروا الوقت ديالهم، يدبروا الستريس ديالهم، يدبروا البريباراسيون ديالهم بطريقه تكون علميه، انهم يستفوا الاولويات ديالهم، يكونوا عندهم اولويات في الوقت ديال الامتحان ولا من بعد الامتحان. ونتمنوا ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى هذا التكوين هذا يفيدهم حتى من بعد الباك في كل ما هو التخصص ديالهم ولا ما بعد الدراسه ديال البكالوريا ولا بعد النجاح ديال البكالوريا. ان شاء الله الرحمن الرحيم يعاونهم في القرارات ديالهم وفي الدراسه ما بعد البكالوريا، الدراسات الجامعيه ديالهم. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.